السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم أثاث ثقة. اليوم خوتي جيناكم فيديو شامل، فيديو اللي راح نجمع لكم فيه huit modèles تاع les salons. كيما نعرفوا كامل باللي اثاث ثقة معروفة ب les salons، فيها اكثر من 20 موديل تاع les salons، وهذه la partie 1. كيما راكم تشوفوا نبداو ب le salon arc اللي جبنا لكم في plusieurs couleurs، خدمة originale، خدمة متقونه، خدمة متحوفه، خدمة bien bien finie. نبداو في الشرح تاعو خفيف خفيف خوتنا. هاد le salon اللي نخدمو في 7 places، les pieds تاعو، les socles تاعو، les accoudoirs راهو كامل en bois hêtre، راهو 301، يعني في قاعدة جد جد مريحه اللي مخدومة بال ressort وبسباتي وب D30، و en même temps راهو coffré، en même temps راهو clic-clac. جبنا لكم في plusieurs couleurs كيما راكم تشوفوا. ماذا بيا خوتي تكتبوا لنا في les commentaires واش من la couleur اللي عجبتكم هاد le salon l'original. نذكركم خوتي راه كاين copie تاعو، ردوا بالكم. جبنا لكم les couleurs بزاف شابين خوتنا، شوفوا الله يبارك هذاك le bois de rose خوتنا بزاف شباب. هاد le salon السعر تاعو خوتنا راهو ب 16 مليون 800، واصل حتى للدار. نروحو نزيدو نشوفو le deuxième modèle. Le deuxième modèle تاعنا هو le salon coquillage. وشكون فينا اللي ما يعرفش le salon coquillage لي ورشات اثاث ثقة تخدموا خدمة تاعو originale professionnelle بزاف خوتنا. les pieds تاعو راهم en bois hêtre، القاعدة تاعو راهي في ال D30، tissu تاعو راهو في ال antitache. جبنا لكم في des couleurs بزاف شابين خوتنا، واللي السعر تاعو راهو 12 مليون 800، 12 مليون 800، واصل حتى للدار خوتنا. ونروح نزيدو نشوفو le troisième modèle خوتنا اللي هو le salon lion. Le salon lion بزاف ناس عجبهم خوتنا، خدمة تاعو بزاف شابه، القعدة تاعو جد جد مريحه بالسباتي وبال ressort وبال D30 خوتنا. شوف الله يبارك ال emplace تاعو، les pieds، les socles، les accoudoirs كامل en bois hêtre. السعر تاعو راهو 16 مليون 800، les couleurs disponibles في خاوتنا. نزيدو نروحو نشوفو ارقى صالون حد الان خوتنا، واللي هو صالون النادر. هاد le salon اللي دخلنا جديد خوتنا راهو نادر، يعني اسم على مسمى باش نتفاهموا. الخدمة تاعو بزاف professionnelle كيما راكم تشوفوا، les pieds، les socles، les accoudoirs، كلش راهو en bois hêtre. قاعدة تاعو راهي في ال D30، 3 places تاعو بزاف géant خوتنا، 2 places كذا ومثله، خدمة من نوع الرفيع الله يبارك. شوفوا الخدمة تاعو بزاف شابه. السعر تاع هاد الصالون خوتنا راهو 21 مليون 800، واصل حتى للدار خوتنا. ونزيدو نروحو نشوفو le cinquième modèle واللي هو le salon ليفا خاوتنا. هاد le salon ليفا اللي نخدمو في ال six places، خدمة تاعو بزاف شابه. في هاد la vidéo جبنا لكم في deux couleurs بزاف شابين خاوتنا، في الكروفات كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. les pieds تاعو هذا راهو في ال fer forgé، القاعدة تاعو راهي بسباتي او بال D30 خاوتنا او بال ressort، قاعدة جد مريحه. ال emplace تاعو بزاف royal خاوتنا، شوفوا الله يبارك الخدمة تاعها ما شاء الله. وال tissu كالعادة في ال antitache. شوفوا الله يبارك هاد la couleur اللي رايحة في ال jaune canari، ومن داك كي يضربها الضو خاوتنا نشوفوها في ال moutarde، couleur tendance خاوتنا الله يبارك. شوفوا انا شخصيا تعجبني هاد la couleur، انا هاد les couleurs يعجبوني خاوتنا. ماذا رايي؟ ماذا بيا نشوفوا رايكم في ال commentaire وتقولوا لنا واش من la couleur اللي عجبتكم في هاد le salon خوتنا. شوفوا ال emplace تاعو، شوفوا الله يبارك، السعر تاعو راه ب 14 مليون 800، وصل حتى للدار. ونزيدو نروحو نشوفو le sixième modèle واللي هو من ارقى الصالونات المتواجدة في محل اثاث ثقه، le salon سلطان، اسم على مسمى. هاد le salon ما راهوش وحده خاوتي، راهو فيه deux tables de coin، une table de basse اللي مخدومة كامل en bois hêtre، فيها قاعدة زجاجيه من الفوق بال noir، même les tables de coin فيهم قاعدة زجاجيه بال noir خاوتنا. اللي نخدموا في ال sept places، خدمة تاعو كامل en bois hêtre، فيه ارقى واجود انواع القماش، tissu تاعو بزاف شباب خاوتنا. القاعدة تاعو راهي بال D30، راهي بالكمخه. درنا لكم trois modèles في les jetés، درنا لكم على شكل مربع، شكل دائري، وشكل مستطيل كما راكم بتشوفوا، اللي مخدومين كيف كيف بالكمخه الداخل بال ouate، خدمة professionnelle. وجبنا لكم في deux couleurs كيما راكم تشوفوا، هذه la première couleur ودوك نزيدو نشوفوا la deuxième couleur. شوفوا الله يبارك les couleurs، صدقوني خاوتنا، شوفوا الله يبارك الخدمة تاعو في les côtés، شوفوا خدمة متقونه professionnelle خاوتنا، وهذا même يسيو كوبيوه ما يقدروش. من الاخر خاوتنا، خدمة تاعو بزاف professionnelle، الله يبارك. شوفوا الظهر تاعو، درنا لكم style chesterfield، راهو des boutons بزاف شابين، même كي تكا خاوتنا راح تحس بالراحة الكاملة خاوتنا. هاد le salon السعر تاعو راهو 27 مليون 800، واصل حتى للدار. نعاود نذكركم باللي راهو معاه table basse تاعو، les deux tables de coin خاوتنا، ونتمنى يكون نال اعجابكم خاوتنا. نزيدو نروحو نشوفو le septième modèle واللي هو صالون فيتو. هاد le salon خاوتنا، الحاجة اللي معروف به هو les couleurs تاعو. les couleurs تاعو بزاف بزاف tendance خاوتنا في عالم الاثاث. par exemple هاد la couleur القرفي، شوف الله يبارك شحال شابه، خدمة ما شاء الله. ال tissu تاعو رفيع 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 بزاف خاوتنا. les pieds تاعو في ال fer forgé، حاجة بزاف solide. ال une place تاعو بزاف royale royale خاوتنا. شوفوا ديك ال une place بزاف خاوتنا شابه، شوفوا ديك la couleur رايحة في ال gold، في الذهبي خاوتنا، حاجة من نوع الرفيع، حاجة بزاف بزاف خاوتنا شابه. نتمنى تكون نال اعجابكم même هاد le salon. ماذا بيا نشوف الاراء تاعكم في les commentaires خاوتنا، ماذا بيا نشوف الاراء تاعكم والانطباع تاعكم في les commentaires خاوتنا. واللي السعر تاعو راهو ب 16 مليون 800، واصل حتى للدار خاوتنا. نروح نزيدو نشوفو اخر موديل واللي هو le salon Y. هاد le salon Y شخصيا يعجبني بزاف، نخدمو في ال six places، الخدمة تاعو بزاف متقونه خاوتنا. les socles، les pieds اللي على شكل Y، على بها سمينا le salon Y، كامل en bois hêtre. كيما راكم تشوفوا في ال côté راهو كادر كامل en bois hêtre، des carreaux بزاف شابين خاوتنا. الدار تاعو راهو incliné، القاعدة تاعو بزاف مريحه. ال tissu تاعو في ال anti-tache خاوتنا. باش نزيدو نهضروا على القاعدة تاعو، راهي مخدومة بالسباتو، بال ressort، بال détente، هذا باش نضمن لكم قاعدة بزاف بزاف مريحه خاوتي. باش نتفاهموا، les salons اللي شفتوهم دوكا كامل original خاوتنا، باش نتفاهموا، الصالون اللي شفتوهم دوكا original. ودائما في سوق الاثاث راه كاين l'original وكاين ال copie، احذروا التقليد خوتنا. هذه هي اثاث ثقه. le salon هذا راه بسعر 14 مليون 800، يعني 14 مليون و800، وصل حتى للدار. نتمنى تكون نالت اعجابكم هاد la vidéo، هاد التشكيلة تاع les salons اللي جبناه لكم، هاد les couleurs اللي جبناهم لكم اليوم خاوتنا. اثاث ثقة دائما بكم متالقه. اي صالون عجبكم، اي صالون حابين تحجزوا عليه، الارقام راهي ظاهره في اسفل الشاشه. انا نبقى نقول لكم اذا شفت تفاعل كبير على هاد الجولة راح نزيدو ندير لكم جولة واحدة اخرى. اثاث ثقة بكم متالقه، سلام.